Bonjour. Ah, je reconnais pas. Comment ça va? Avec Tu vas le bien? casque. Ça y est maintenant, ça y est, je reconnais. Ouais, c'est Rachid. Ça va? Oui, ça y est. Tu vas bien? Tranquille. T'as une moto? Allez là-bas. Oui, elle est là-bas. Bon après-midi. Merci beaucoup, à toi aussi. شد العجب هذا. هادي 530 TMAX 530 530 مزيانة هذا. شي test ride ولا لا؟ نديرو لها test ride. وهادي شنو هي؟ X-Max، X-Max الكحلوشة. هادي شنو هي؟ هادي Liberty 125. وايلي Liberty كتشد 140 زعما مزيانة هادي. هادي pour les handicapés، هادي كيركبوها المعاقين. ها هي الكحلوشة ديالي bien attachée. المهم انا كنقفلها مزيانة، اولا من هنا، ثانيا هنا، وثالثا هنا. انتم شفتوا خاص الموتور ديالك تقفلو مزيان احبيبي باش ما ترجعش وتلقاه ما كاينش وتكون صدمة قويه. نشوف l'essence دغيا سهلة لكن مشكل. Bon، اي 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 اي، لا بدرس. Bon، نخدم الميكروفون. ديما الميكروفون كيجد معايا الصغير. بسم الله. Bonjour mes amis, aujourd'hui on se trouve pour une nouvelle vidéo. Aujourd'hui rien d'extraordinaire. Je veux juste me promener un peu autour d'Agadir. Là actuellement je suis Salam ou Jitsakan. Bon, c'est pareil. Oh, il est mignon. رشيد بايكر كيتعنب. اش هادشي؟ رجال الشرطة راكبين 96. ناري مشيت فيها، ناري مشيت فيها. الا وقفني ما عنديش l'assurance نمشي ندبلو زعما ندبلو. بسم الله. داير راسي زعما راه مؤدب، داير ال casque غادي بشوية عليا. هاي اللي جاي من ورا وقيله. لا ما جاش. C'est un problème. Il manque des papiers pour cette moto. J'ai la carte grise, j'ai le permis de conduire. Mais le problème, j'ai pas d'assurance parce que c'est vraiment très cher pour moi et pour tout le monde. دابا تخيلوا معايا واش هاد l'assurance هادي دايرة 28000 ريال. شنو بان لكم في هاد ال plan هذا؟ حنا راكبين موتور فيه في ال cylindre 49، même pas 50، 49 في ال cylindre. Normalement خص يخليوها 14600، 730 درهم تقريبا. وعلاش زادوا ليها؟ ما فهمتش هاد ال plan هذا والله ما فهمتو. خاصنا نديرو شي groupe نتحدوا فيه كاملين، نديرو شي groupe كبير يكونوا فيه المغاربة كاملين كاع اللي عندهم الماطر صغار، هاد الماطر ديال الشينوا، ونتفقوا باش حتى واحد فينا ما يخلص l'assurance باش ينقصوا لينا يرجعوا لينا في الثمن القديم. راه نتوما اللي كون، نتوما اللي ساكتين في هاد العجب هذا. كيفاش دابا بنادم pauvre ما في حالوش شاري موتور بحال هذا؟ دابا هذا تقريبا نعطيو ليه 28000 ريال للشهر، حيت كيبان موتور كبير هوندا، ماشي بحال هاد الكحلوشه هادي ما كتفوتش 100 ونخلصوا عليها 28. انا كنت 28 ريال غادي نخلصها 400 او لا سميتها ولا R5 ولا شي طوموبيله صغيرة احسن، كاع تجيب طوموبيله احسن. ما نحن هاد الحالة هذا جبنا زعما موتور حيت هو شوية consommation، ما كيخسرش بزاف ديال الفلوس، كيقضي الغرض، كتمشي به للخدمة كترجع به، وفي الاخر نخلصوا ديك 28. اودي ما كاين مع من، dommage. نسيت، والصحراوه، دوك اللي ساكنين في الصحراوه كاملين، علاش هما دايرين لهم الثمن عادي؟ خص هادشي يكون منطقي. الصحراوه هما كيخافوا منهم. En plus de ça، دوك اللي كيقراو في la faculté عندهم la bourse كتبقى ديما، ما كتنقصش toute l'année كيما هي، وحنا لا، حنا السواسه، حنا اللي ساكنين في سوس ماسة درعة، لما فاليديتيش صافي كتمشي لك نص ديال la bourse، العام الثالث صافي كتمشي لك كامله. كيعجبونا des motards، des الدراري اللي كيديروا des vlogs. المهم كاين واحد الدري الله يعمرها دار، لي vraiment il est très gentil، il est très sympa، ظريف، داير ف la chaîne نيرو بايكر. الظرافات داك الدري تا هو au même style، تا هو عنده موتور صغير كيفلوغي به، وعلى ما اظن دابا جاب GoPro جديده Hero 7. ايوا كنتمنى لك bon courage et bonne chance mon frère. غندوزو هنا. ما كاين حتى شي plan، ما كاين والو، كما عام سركل وصافي. واحد الدري صيفط لي commentaire في la dernière vidéo، قال لي كيفاش كدير ال pas mort كتكون غادي في quatrième بحال هكا، نتوما شفتوها، وملي كنورك في quatrième كنرونفلي، كندير هكا كتمشي ديك البوله الحمراء اللي كتسيني كنرونفليها. المهم حاجه بسيطه، انت boîte à vitesses كتحط رجليك بحال تخلف بحال غدوز لل cinquième كيبقى pas mort صافي، ديك الساعه كدير renflage صافي. هادي راه ساهله، ولكن خصني ندير شي vidéo pour المبتدئين، الناس اللي عاد باغيين يشرو موتور. اصلا راه كلنا مبتدئين، انا براسي راه مبتدئ، شويه بشويه كنتعلم، كنتفرج في des motovlogueurs كبار اللي فايتيني، اللي en plus de ça كنتفرج في les motovlogueurs ديال المغرب وديال l'Europe، كنتعلم منهم بزاف ديال الحوايج، من ناحيه المونتاج، من ناحيه ال cinématique، من ناحيه ال concept ديالهم. ولكن كنحاول ما نبقاش نقلد بنادم، كندير ال contenu ديالي. كل معايا على القرص.